السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات مع أيمن عبد الله وأولمبيات اليابان. هنا أوجد الناتج. عايزين نعرف الناتج نوجده في ثواني بدون خطوات. يعني هذا الفيديو يختلف عن الفيديوهات السابقة في أننا سنتعلم مهارة سريعة، وهو يعتبر سؤال ذكاء موجود في أولمبيات الرياضيات، يعتمد على الذكاء في إيجاد الحل بدون خطوات. وهنعرف هندي مثال آخر غير هذا المثال. تابعوني من أول فيديو لآخره إن شاء الله عشان الكل يستفيد ويتعلم هذه المهارة ويعلمها لغيره. احنا هنا معانا هنا شرطة كسر موجود فوق في البسط 73 أس 3 زائد 34 أس 3 على موجود هنا في المقام 73 أس 3 زائد 39 أس 3. ازاي ان احنا نوجد الناتج؟ طبعا بدون استخدام آلة حاسبة. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة، وهنشوف مع بعض مثال آخر غير هذا. الفكرة كلها بسيطة، إن إحنا هنا لو جينا نختصر من كل الأطراف المتواجدة معانا هنلاقي إن المسألة ابتدت خدت الصورة التالية. هيكون الناتج معاك هنا فوق في البسط لما تجمع 34 و 73 هنا، يعني اهي 73 زائد ال 34 على هنا 73 زائد 39. النواتج طبعا هنا هتكون لما نجمعهم فوق هيكون الناتج 107، وتحت هيكون الناتج 112. وهذا هو الحل. انت متخيل لو ما فيش الطريقه دي احنا كنا عملنا ايه وحلينا المساله دي ازاي؟ كان بتحليله بشكل كبير وهتاخد وقت طويل جدا. طب تعالى قول لنا مثال آخر، وقول لنا الفكرة ازاي ان احنا نتعامل معاها. دي اللي يهم، هل هي تعمم على جميع المسائل دون استثناء، ولا في لها شروط خاصة؟ هنشوف مثال آخر ونتكلم مع بعض. هنا معي مثال آخر 43 تكعيب زائد 17 تكعيب هنا على 43 تكعيب زائد 26 تكعيب أيضا. طيب ازاي ان انا اقدر احل؟ بنفس الفكرة السابقة. هتلاحظ هنا ان في عدد زائد عدد في البسط، وتحت عدد زائد عدد، والكل مرفوع القوة بتاعته كام؟ تكعيب. زي ما احنا شايفين نفس القوة. لابد ان احنا عشان تطبق الطريقة دي نفس الايه القوة تكون، ما فيش واحد فيهم بيكون تربيع. يعني واحد تكعيب واحد مش هتنفع الطريقة. عشان ان انت تنفذها لها شروط. اول حاجة ان العدد الاول، عشان تبقى عارف هنا العدد الاول في عدد منهم فوق في البسط يشابه عدد بالقوة بتاعته متشابهين موجود في المقام. ده لابد، ده شرط اساسي. طب في شرط تاني؟ في شرط تاني. هتلاحظ هنا ان طبعا القوة طبعا زي ما اتفقنا نفس القوة. العددين هنا 17 وهنا 26. لو جيت ان انت تطرح الفرق بين العددين هنا هتلاحظ ان هو لابد انه لا يتجاوز العشرة. يعني لا يتجاوز. لو جيت ان انت تطرح هنا هيكون ايه؟ عبارة عن 9. الفرق بينهم 9. يعني الفرق بينهم 9 8 7 5. المثال اللي فات كان الفرق، لأن المثال اللي فات هنا عددين نفس الفكرة. العدد الأول بيطابق العدد الثاني، والفرق بين العددين هتلاحظ إن هو 5. يعني إذا الفروق بين العددين تكون في نطاق ضيق لغاية أسفل العشرة. وجرب وهتلاقي في أعداد أخرى كثيرة. فبالتالي ده يعتبر نوع من أنواع الذكاء، إن أنت بتتعامل مع المسألة بحرفية، إن أنت هتحذف كل التكعيبات الموجودة دي. فأصبح معاك هنا تجمع ال 43 وال 17 هيكون معاك فوق 60، وتحت لو جمعت ال 43 وال 26 هيكون معاك 69. ولو جيت ان انت تختصر لأبسط صورة تاني هيكون معاك هنا 3 مضروبة في ال 20، وتحت هنا التلاتة مضروبة في ال 23. يعني تحذف التلاتة أيضا مع التلاتة، يعني الناتج هيكون معاك 20 على 23. واتمنى ان انت تحاول وتشوف اعداد اخرى. انا حاولت في اعداد اخرى جبتها موجودة، لكن عشان ما اطولش عليك الفيديو انت حاول وجرب هتلاقي في اعداد اخرى. بس زي ما اتفقنا ان لابد من احد العددين بيكونوا متشابهين تماما، والفرق بين العدد التاني مع العدد اللي موجود في البسط والمقام الفرق بينهم لا يتجاوز العشرة، ويكون في نطاق ضيق. جرب وشوف اعداد وشوف الطريقة، ان شاء الله تطلع معاك اعداد اخرى. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.